يا معود محمد، هذا كومار وين صار؟ دزيته على شغله وصار ساعتين وهو ماكو، هذا شبيه هم خرب؟ والله ما ادري يا عمي، انا هم صار لي ساعة اخابر عليه ما يرد علي، ما ادري وين راح. هذا هو، هل يجي. شنو هذا وجهه مبلل؟ شنو ماطر على وجهه؟ شنو ايش بيها؟ خربان تليفونه شنو؟ محمد، هذا شنو شبيه كومار يبكي؟ ما ادري والله، هو جاي يبكي ما اعرف انا، ترجم لي جاي يبكي. او محمد ايش بيك يعني؟ هو البكي العالم كله واحد يعني، راد ترجمه. بابا كومار خير ايش بيك؟ حبيب مال انا فرفر. هذا جاي يقول. يقول حبيب مال انا يعني حبيبتي. وفرفر شنو؟ يمكن حابله فاره. فاره شنو؟ لا لا، حبيب مال انا بح. بح، حبيبته ظلت تنبح، قاطع عنها الخبز والعظام. يا معود دسيله اهله زينين، خاف بيهم شيء. كومار بابا مال انت بابا اوبر شارع طقه تريله طلع من سارينه؟ لا. ماما مال انت سوي خبز تنور طق وجهها صار شقواط؟ لا لا. اهل مال انت تهت اليوم تركاء؟ لا ما في تركاء، اهل انا زينين، بس حبيب مال انا فينش. حبيبته باديه فيش، يمكن مسويه رجيم. اقول لك الظاهر شغله بيها بنيه حبيبه، والله سئله هم يحب. كومار قلب مال انت انبض لما تشوف نسوان؟ انا احب تمارا، تمارا تحب كومار. هو يحب تمارا وتمارا تحب حمار. هذا حب ايش؟ وبعدين انا اروح بنجلاديش. إيه؟ خذيت ماما مال انا ورحنا خطابه. ها هو من رايح البنجلاديش ماخذ امه ورايحين جايبين خباطه، يمكن هذول يصبون السطح. خباطه شنو؟ خطابه، خطوبه، خطوبه. خطوبه؟ إيه. وبعدين انا اروح بنجلاديش عندي فلوس كتير. إيه. سوي عرس. سوي عرس. ها هم من رايحين خطابه، شايفين البنية طالعه كأنها بالعرس. والصديق مال انا راح بنجلاديش عنده فلوس ويريد يسوي عرس ويا حبيب مال انا. شوف، إيه يعني صديق مال انت يريد يتزوج حبيب مال انت. إيه. يعني السالفة بها ألاسه. إيه، ألاسة. ألاسة، ألاسة. فهمني صار كم ساعة خرطوم. انا فهمك. إيه. السالفة ما بيها، هذا كومار يحب وحده بنجلاديش شينيه يحبها إيه. وصديقه يريد يتزوجها. شوف قل له ازوجه تاج راسها زين، وكل تكاليف عرسه ومصاريفه على حسابي، ومو بس هيك اسكنه بشقه هو وياها هنا. يا اخي هذا خوش ولد سبع وشاغول وصار له هواي يشتغل ويانا، انا يعز علي اشوفه بهاي الحالة. ها محمد انت ايش بيك؟ حبيب مال انا تكنبوري. وانت من لك حبيب؟ حبيب جعفر؟